السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في الفيديو السادس من العرض الإجمالي لمحتوى الكورس الأول، واللي هنتعرف فيه على المراد من كلمة المذاكرة، وهنتعرف أيضا على أسلوب المذاكرة الوحيد وأسرار المذاكرة الثلاثة. لو أنت طالب في أي مرحلة وما تعرفش إزاي تذاكر صح أو بتواجه مشاكل في المذاكرة، تابع معنا الفيديو ده وهنتعرف على الطريقة الوحيدة للمذاكرة الصحيحة، الفيديو اللي هيغير حياتك الدراسية بالكامل. أسلوب المذاكرة الوحيد أو طريقة المذاكرة الصحيحة هي عبارة عن منظومة مترابطة ومتكاملة، عبارة عن مراحل بترتيب محدد، أو هي طريقة مركبة من عدة مراحل. مرحلة أولى تليها مرحلة تانية تليها مرحلة تالتة، وهي عبارة عن 3 مراحل بالتحديد، وهم دول أسرار المذاكرة الثلاثة. مراحل التعامل الصحيح مع المعلومة. عاوزين نعرف إيه هي المراحل دي وإزاي نتعامل معاها ونعرف المسمى الأصلي لها. لكن معلومة مهمة الأول عاوزين نعرفها، وهي إن المراحل ال3 دول مراحل مرتبة، يعني دي رقم 1، دي رقم 2، دي رقم 3، وهي منظومة متكاملة. عشان تنجح لازم كل مرحلة لوحدها تنجح، يبقى المنظومة دي كلها تنجح. المرحلة الأولى تنجح تؤدي إلى المرحلة الثانية وتكون أسهل من المرحلة الأولى. المرحلة الثانية تنجح تؤدي للمرحلة الثالثة وتكون أسهل من المرحلة الثانية والمرحلة الأولى. والعكس صحيح كليا، لو أول مرحلة تمت بشكل غير مناسب أو بشكل غير صحيح هتؤدي إلى أن المراحل اللي بعدها كلها هتكون أصعب ما يمكن. إذن خلينا نتعرف على هذه المراحل. تبدأ هذه العملية بالمرحلة الأولى، وهي مرحلة عبارة عن جزئين، طرف بيرسل معلومات لطرف آخر. الطرف الأول هو المعلم، ويقوم بعملية تسمى عملية الإلقاء. والطرف الثاني هو الطالب، ويقوم بعملية تسمى عملية التلقي. يبقى المرحلة الأولى تسمى بمرحلة الإلقاء والتلقي، وهو ده السر الأول من أسرار المذاكرة. إذن فلنجاح هذه المرحلة لازم المعلم يعرف كيف يقوم بعملية الإلقاء، والطالب يعرف كيف يقوم بعملية التلقي. عمليتي الإلقاء والتلقي تقوم على المعلومة. إذن كيف يقوم المعلم بعملية الإلقاء؟ بالطريقة التي تتناسب مع كيفية استقبال وتلقي الطالب للمعلومة. يبقى مش عشان دي تخص المعلم يبقى المعلم بس اللي يعرفها، ولا عشان دي تخص الطالب يبقى الطالب بس اللي يعرفها. لا، لازم الاتنين يعرفوا يتعاملوا مع المفهومين دول. طب يعني ايه المفهومين دول؟ المفهوم الأول هو الإلقاء، وهو شرح المعلم وطريقة عرضه للمعلومات. والمفهوم الثاني التلقي، وهو استماع وتركيز الطالب مع هذا الشرح وفهم هذه المعلومات. وهم دول المسميات الأصلية للمفاهيم دي. يبقى لازم المعلم يكون بيعرف يشرح صح، وبيتعامل وبيعرض المعلومات بالطريقة الصحيحة لنجاح الجزء الأول من المرحلة الأولى. ولازم يكون الطالب بيعرف إزاي يستقبل المعلومات ويخزنها صح لنجاح الجزء الثاني، والاتنين بالطريقة المناسبة التي تؤدي إلى سهولة المراحل التالية. وبكده نكون عرفنا المرحلة الأولى أو السر الأول للمذاكرة إجمالا. ولحد دلوقتي ما جبناش سيرة المذاكرة نفسها خالص أساسا، وهي دي المرحلة التانية أو السر التاني
اللي لازم يجي بعد المرحلة الأولى، وما ينفعش يجي قبلها. لازم نعمل الدور الأول وبعدين نعمل الدور التاني، ونيجي هنا للمرحلة التانية اللي هي اسمها عند الكل زي ما احنا عارفين المذاكرة. يعني ايه الكلمة دي؟ ماهيتها ايه؟ اللي هو مسماها الأصلي. فالمرحلة التانية هي عبارة عن مرحلة تثبيت المعلومة بعدما استقبلناها في المرحلة الأولى. لذلك المرحلة التانية أو السر الثاني من أسرار المذاكرة هو ما يسمى بالتثبيت. يبقى المسمى الأصلي لمفهوم المذاكرة هو تثبيت المعلومة لكي لا يتم فقدها. وكل ما كان الوقت بين المرحلة الأولى والمرحلة الثانية قليل، كل ما كانت المرحلة الثانية أسهل وبتاخد وقت أقل وبتجد كل المعلومات التي تم استقبالها في المرحلة الأولى. والعكس، لو الوقت بينهم طول هتكون المرحلة دي صعبة وهتاخد وقت كبير وهتتذكر جزء قليل فقط من اللي تم استقبالها في المرحلة الأولى، يعني هتفقد جزء كبير من المعلومات. يبقى عرفنا المرحلة الثانية أو السر الثاني من أسرار المذاكرة هو عملية أو مفهوم تثبيت المعلومة. ليه؟ لاستخدامها وتطبيقها وتفعيلها وربطها مع جميع المعلومات الأخرى. وده اللي بيفرق بين تخزين المعلومة في كمبيوتر وتخزينها في الإنسان. واللي هو صحيح ده الفرق بين النظام القديم كنت كمبيوتر والنظام الجديد بنحاول نخليك تبقى إنسان. يبقى عرفنا المرحلة الأولى والمرحلة الثانية أو السر الأول والسر الثاني من أسرار المذاكرة. نعمل الاثنين دول بشكل صحيح، يبقى المرحلة الثالثة هتكون معانا أسهل ما يمكن. ولكن قبل ما نقول ماهية المرحلة الثالثة وما هو السر الثالث، تعال ناخد مثال، وهو إن عندنا شخصين، كل شخص عنده نفس 100 كتاب في مواضيع مختلفة. الشخص الأول راصص الكتب دي في مكتبة بنظام ومقسمها على حسب نوعها. الشخص الثاني حاطط الكتب دي على بعضها وخلاص بدون أي نظام، بدون أي تقسيم أو عمل أي تصنيفات. دلوقتي لو طلبنا من كل شخص منهم يجيب لنا كتاب معين، الاثنين هيجيبوا لنا نفس الكتاب، أي واحد فيهم هيجيبه؟ والله الاثنين هيجيبوه، لكن مش ده الأمر هو إن الشخص الأول المنظم هيجيبه ويحضره في وقت أقل بكتير من اللي هياخده الشخص التاني الغير منظم اللي لسه هيفضل يدور ويعمل مش عارف ايه. يمكن يكون الوقت مش كبير قوي، لكن لو كنا بنتكلم مثلا عن 1000 كتاب، 1,000,000 كتاب، هيكون الفرق في كل شيء كبير. طيب ايه اللي عاوزين نخرج بيه من المثال ده؟ اللي عاوزين نخرج بيه هو ان المرحلة الثالثة او السر الثالث من اسرار المذاكرة هو ما يسمى بالتفعيل. هو ده السر الثالث من اسرار المذاكرة، بين قوسين المراجعة والاستدعاء. طيب يعني ايه المفهوم ده؟ التفعيل يعني تنشيط المعلومة، وده بيتم في عملية المراجعة. ليه؟ بحيث يسهل استدعاء المعلومة بسرعة تحت أي ظرف. وبكده نكون عرفنا المرحلة الثالثة أو السر الثالث. تعال بقى نربط الثلاثة ببعض. قلنا أول مرحلة أو السر الأول هو استقبال المعلومة. بعدما استقبلت المعلومة بطريقة معينة تساعد على تثبيت هذه المعلومة بنظام
مما يؤدي إلى سرعة وسهولة استدعائها. يبقى المفهومين دول بيتموا بطريقة ما تساعد على سهولة هذا المفهوم، والذي بدوره يكون بطريقة ما تساعد على هذا المفهوم، لأن المفهوم ده هو الهدف النهائي والهدف الأول من تلك المنظومة. تعال بقى نسقط المثال اللي احنا قلناه على المراحل الثلاثة دول. فحصولك على 100 كتاب أو 1000 كتاب أو مليون كتاب يتوقف على المرحلة الأولى، الإلقاء والتلقي، بحيث لو المعلم بيشرح وبيقدم المعلومة بشكل كويس ومنظم وبكل أبعادها وارتباطاتها، هيؤدي إلى زيادة المعلومات لديك. ورص الكتب بنظام وعمل تصنيفات وأقسام يتوقف على المرحلة الثانية، التثبيت، بحيث لو استقبلت المعلومة بنظام وثبتها في عقلك بنظام، لو احتاجنا لأي كتاب في أي وقت وتحت أي ضغط، اللي هو مرحلة استدعاء واسترجاع المعلومة اللي هي المرحلة الثالثة، هتكون بطريقة سهلة وسريعة. اللي عاوز أوصله لك هو إن كمية الكتب تعتمد على الإلقاء والتلقي، ورص الكتب بنظام أو غير نظام هو عملية التثبيت، وإنك عاوز تجيب أي كتاب معين هو الاستدعاء والاسترجاع، بحيث لو رصيت الكتب بنظام وعملت تصنيفات وأقسام هيسهل عليك استدعاء واسترجاع إنك تجيب أي كتاب أو إنك تجيب أي معلومة. ولو عملت تثبيت غير منظم أو بعدم نظام هيصعب استدعاء واسترجاع المعلومة دي في أي ظرف. يبقى هما دول إجمالا المراحل الثلاثة أو الأسرار الثلاثة لعملية المذاكرة. يبقى هنعرف كل الأمور دي بشيء من التفصيل، ونزيل كل الإبهام وعلامات الاستفهام وبشكل تطبيقي بفضل الله خلال هذا الكورس. وعشان تتابع باقي الكورس واللي نعرف فيه كل الأمور دي وأكتر، ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان تجيلك الفيديوز أول ما تنزل. ولو ما شفتش الفيديوهات اللي فاتت من الكورس تقدر تشوفها من خلال البلاي ليست اللي هتظهر دلوقتي. وتابعنا على السوشيال ميديا، اللينكات أسفل الوصف. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.